وبيان سور اكثر حاجه توحشها في المغرب هي لو غاتسبي لوندروا كو جادور جو كيف و ديجا راه حل اونفا شارع اونفا بوكا اونفاس مع ايكول ديسبان هذه كتسنابي انا وي دابا هادي بغات شكون على دربيه المهم عمركم شفتوا شي واحد كيسبق الديسير على البلا برينسيبال سبق الديسير على البلا عارفه شي واحد ما عمرو ما دارو ولكن المهم هذه انا شنو ندير لكم اصبروا معنا وصافي وميرسي بوكو بشي سام كان غون بليزير ومرحبا بك وفوالا مرحبا بكم حتى نتوما في ميس اسطنبول ياك المهم نخلي لكم النيميرو كيديروا حتى الماساج بيان سور سي كو هادوك لي بوين نوار كيتحيدوا مانويل يعني باليد ماشي بلي ماشين حيت كاينين شي وحدين كيستعملوا لي ماشين كيقول لك لا ما كيتحيدش بغيت نقول لكم انه لي بوين نوار كيحيدوهم مانويلمون سي بلو بروفون يعني كتنقي لك لا. وبالنسبه للثمن ديال هاد السوان ولا ليدغا فاسير دونك البروفيسيونيل نورمالمون كيدير 450 اون بروموسيون ديال راس العام دابا ب 250 يعني كان كيدير 450 درهم دابا ولا 250 درهم وليدغا فاسيال نورمال كيكون عندهم تجاعيد تندير لهم لا راديو ولا حتى اللي مازال ما بداوش عندهم تجاعيد ولكن كيحسوا لابو شويه طرخات فوالا كيطرخا عندهم لابو كيديروا لا راديو فريكونس باش كتجمع ايفيكتيفمون وكاين لا بريسوثيرابي هذه بريسوثيرابي اللي كيكون عنده بروبليم ديال ريبونسيون بيان سور لا زوان لي بغيتو و بور بلوس دانفورماسيون نخليكم النيميرو ديالهم ولا باج ديالهم كونتاكتيوهم غيعطيوكم بزاف ديال لي زانفورماسيون على وخليكم معايا في الستوري باش تعرفوا شنو كيديروا اكثر في هاد السونط دابا سالينا من ليبيلاسيون ديفينيتيف وغندوزو لسوان فيزاج خليكم معايا وميرسي بوكو بشي سام كان غون بليزير ومرحبا بك وفوالا مرحبا بكم حتى نتوما في ميس اسطنبول ياك المهم نخلي لكم النيميرو كيديروا حتى الماساج عندنا حصه وحده ب 500 درهم دابا الا شريتي دو سيونس ب 500 كنعطيوك لا تروازيام غراتوي يعني الا شريتي جوج ب 500 درهم الثالثه كتعطى لك فابور يعني جوج ب 1000 درهم فوالا الا شريتي دو سيونس شريتي جوج حصص الثالثه كتعطى لك. ودابا حنا في لاصال اللي كيدار فيها لي سوان دو فيزاج اللي كاينين دو تيب المهم اول حاجه غنوريكم هي هاد لا غام اللي كيخدموا بها بيان سور سي اون غام لي فرونسيز سميتها تاليون سيليبر لو فير واللي هو درناه للمريض بيان و سا ابيزي لا بيان سور كان انا عندي حساسيه يعني البشره ديالي حساسه بزاف وبيان سور لاحظت الفرق نقصات ليا شويه بيان سور بهذا ايفيكتيفمون ماساج وي كاين بزاف ديال الناس كيجيو هنا وما عارفينش واش يديروا الماساج ولا لا المهم راه كيديروا حتى الماساج غنخلي لكم النيميرو ديالهم باج انستغرام ديالهم وكونتاكتيهم اون بروموسيون دايرين 3000 درهم 10 ديال الحصص فيها هادشي كامل ونورمالمون بشحال نورمالمون ليبوكافيتاسيون بوحدها هادو 500 درهم الحصه والدريناج بوحدو 250 درهم الحصه ونسيت الوغ هاد لا ماشين فيها 4 كولور ياك كل وحده لياش كتصلح ايفيكتيفمون دونك كاين لو روج هذا بور لي جون اللي كيكون عندهم لابو شويه مرخيه وكتنشط لهم الدوره الدمويه كاين البلو اللي كيستيريليزي لابو فوالا هادي دونك هادي لا بريسوثيرابي اللي كتلبس بحال الكومبينيزون كتبقى تنفخ وتفش باش كتخدم لا سيركولاسيون سونغوين كدير ان دريناج الناس اللي كيكون عندهم ريتونسيون دو كتنفخوا ليهم رجليهم فابور وبلوس هاد يعني البرومو ديال لو بري لا لي ثيرابي حتى هي تتعطى غراتوي فوالا هادي انا دابا غنشرح لكم لياش كتصلح دونك هاد لا ماشين بلوتو هاد لا كومبينيزون اللي فيت بور سا وحنا كنديروها مع كيبقاوش يتنفخوا ليهم رجليهم مابقاوش يتنفخوا رجلين كاين اللي كيكون عنده لي فاريس كاينين بزاف ديال حتى لي فاريس يعني كتنشط الدوره الدمويه حنا كنديروها مع ليبوكافيتاسيون في لو باك دابا ودابا جينا لاصال اللي كيدار فيها لا راديو فريكونس ليبوكافيتاسيون ولا ماسيسم المهم نخلي معكم البنت اللي غتشرح لكم هاد لي ماشين دونك كاين عندنا ليبوكافيتاسيون فيها هاد لا تيت اللي كتهرس لا غريس كتعالج لكم الجلد ديالكم ولا البشره ديالكم من تحت لابو فوالا وهادي
هادي هو لو تيب الثاني ديال سوان دو فيزاج اللي قلت لكم. سي لو سوان بروفيسيونيل. هذا البنادم اللي كيكون عنده شويه الحبوب كيخرج ليه مره دونك حبوب بالمناسبات. فوالا هذيك كتنقي لابو باش ما كتبقاش تخرج لنا الحبوب. كاين الصفر اللي كيعطي ان اكلا، دونك كل كولور راه عندها واحد الجهد باش كتدخل في لابو. وكاين سلام كنتمنى كاملين تكونوا بخير على خير، كنتمنى تكونوا كدوزوا نهار مزيان كلشي هو هذاك. الوغ اليوم جينا لواحد السونتر سميتو ميس اسطنبول ديال ليستيتيك واي حاجه كتعلق بالبوتي اللي هو هذا. المهم ايفيكتيفمون ماساج. وي كاين بزاف ديال الناس كيجيو هنا وما عارفينش واش يديروا الماساج ولا لا. المهم راه كيديروا حتى الماساج، غنخلي لكم النيميرو ديالهم باج انستغرام ديالهم وكونتاكتيهم. والو كتجر لك لابو باش ما كتبقاش مرخيه، حيت لابو كتحيد لنا الشحمه كترخى. كاين لا راديو فريكونس حتى هي تنديروها في الكور ديال لي بوكافيتاسيون، وكنديروها الا بغاو الناس يخدموا الفيزاج عندهم تجاعيد اللي كتكون سوا في الكرش ولا في اليدين، تكون الشحمه فوالا كتكون داك الشحمه تتهرس لي زون ديال لازير. وكاين ان فاكون اللي فيه لا راديو فريكونس او ميم طون تيمس لابو. هادو بجوج هاد لي تيت ما فيهمش الالم، يعني ما كتحس لا ماشين. ميرسي. لا زون فيزاج واش جامب واش على حساب نتوما شنو بغيتو، ولكن دابا هاد الوقيته هما اون برومو دايرين 6 سيونس باك ديال 6 سيونس 500 درهم عوض 200 درهم الحصه، دايرين 6 الحصص غير ب 500 درهم. كاين شي حد مالي الدار كوكو انا هو هذا السونتر ميس اسطنبول، مشينا لتركيا جبناها عاوتاني معانا. المهم ما قلتش لكم بان الحصه فيها ساعه وربع حتى ساعه وثلث، يعني المده ديالها. ودابا 3000 درهم شحال فيها من حصه؟ 3000 درهم فيها 10 الحصص. فوالا دونك هادشي اللي كاين. ميرسي. وهنا فين كدار ليبيلاسيون ديفينيتيف ازاله الشعر بصفه نهائيه، بيان سور كدير بهاد لا ماشين. فوالا وكيما كتعرفوا لا ما كتعرفوش يلا كنقولها. السونتر كاين في كازا بيان سور، خليكم معايا باش تعرفوا لي زانفورماسيون كثر. سورتو الناس اللي كيبغيو يحيدوا البوان نوار او ميم طون كيسد لي بور. كاين الهاي فريكونس اللي كتسد لي بور، كاين ان بيلين تحيد لا بو مورت، كاين لا راديو فريكونس. دونك حتى هادي سي ان سوان اللي بلوز او موان لو بلو كونو في اسطنبول. وهادي اون ماشين هيدرافاسيال لا ياش كتصلح. هادي نورمالمون سا تريت اي حاجه سو لابو فيها دي زاسيد، يعني الا كان عندك مشكل ديال ليطاش ولا عندك لي ميكرو كيست اي حاجه كتريتيها. يعني عليكم هي انه لا سيونس كيديروا 200 درهم لا زون. يعني هما شحال نورمالمون كيكون من سيونس على حسب لي زورمال؟ ما بين 7 سيونس حتى ل 10 سيونس. فوالا ما بين 7 سيونس حتى ل 10 سيونس. هما نورمالمون كيحسبوا 200 درهم غير سويب اب. غيديكم نيشان لو ليان، خليكم معايا باش تكتشفوا معايا. لا دوزيام اوفر اللي جايبه لكم هي واحد لا غام من نفس لا مارك اللي متكونه من شامبوان، متكونه من سيروم و ماسك وبيان سور هاد سوان بيفاز. لا بروميير اوفر اللي جايبه لكم هي هاد لا مونطر فريمون زوينه بزاف. شوفوا اون دوري وكتجي مع لا بواط ديالها بيان سور. هادي هي لا بروميير اوفر. وباش ما تلفوش غنخلي لكم اللين هنايا اللي غتمشيو ليه ديريكتومون باش تلقاو هاد لوفر في جوميا واللي غتقدروا منها تكومونديو. غنخلي لكم اللين هنايا وديروا لوغ. هاد لا مارك كتبيع اون لين، كتبيع في جوميا اللي كيعرفها كلشي. و طونك قرب راس العام وداكشي موجده لكم دي زوفر اللي زوينين بزاف واللي عجبوني انا شخصيا. كادو هاد لو لي ديال لويزا اللي كيهدئ البشره بزاف، وبيان سور كنعرفوا كما كنعرفوا فيها بزاف ديال الفوائد، وبيان سور هو مرطب وكيعطيوك معاها ان بتي كادو اللي واحد البارفان اللي غزاله بزاف وعجبتني انا شخصيا. فيها واحد لودور ما يمكنش، ها هي كتجي واعره فريمون زوينه بزاف. فريمون هذا كيخلي واحد لودور غزاله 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 في الشعر بيان سور. ديجا هاد لاغام اللي وريتكم دابا هي اون تي شوت وكتخلي لي شوفو ليس. لاغام اللي وريتكم دابا كيعطيوكم معاها ان
السلام كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى تكونوا كدوزوا نهار مزيان. كلشي هو هذاك في امان الله وحفظه. اليوم بغيت ندوي لكم على واحد لا مارك اللي صراحه يلاه اكتشفتها، سميتها بي تريندي باي ايفي. والميك اب ديالي اليوم ومن الصورة عاود جوج مرات حيت بقيت في الاول كنقول فوالا بزاف. المهم ما درتش لكم الفيلتر باش تشوفوا كلشي. الميك اب ديالي مع اكرام والله كاينه موجوده لا باز. اش كيجيني بحال كنعاود ما خليكم الانستغرام ديالها وكونتاكتيوها. راك كتخدم لي زانفيتي لي ماري، شي واحد بغا يصور فيلم، كلشي كيدير. حتى دارت فيا حالة مغيار ودمي حامينا، داكشي اللي بيني وبينك سلام. كدبتيني بالزربة وضقتي في الهدية، رجعتيني انا اللي ماشي. الله يخليك خليني نشكرو. لا ولكن ما شاء الله عليك. ما يمكنش. شوفوا كيفاش خدمت ليا الفيزاج. الملامح كانت تشمنيه، كنت بلا ملامح. مرحبا بكم. بغيت نقول لكم كنت خدمت حتى داكشي زعما ارتستيك اكزاكت. ياك. المهم صافي حيت داكشي راه عارفه. صافي ارتستيك انفيتي ماريي اللي بغيتو بور لي ايفينمون بور لي زونفون كلشي عارفين. وعلى سباك انتي وشنو دابا ربحتي؟ انا يلي غلطان اللي داير راسي فيك، ما تبغيني ما بغيت. اش ما عاودنا ستوري جمعنا ضروري. المهم شوفوا كيفاش خدمت لي عينين. واو.